Donc تبع كاع la taxe تاعها، صافي راك تربح شوية دراهم، بصح beaucoup plus تربح حسنات. ان شاء الله، ان شاء الله. حنا ماذا بينا، بصح انا راني وحدي خدام ما جاي، بصح انا نتبع واش تقول لي discipline تاعنا ولا نتبعها. Jamais خالفت القانون، واش يقولوا لنا غادي ندير. يعطيك الصحة. انا ماذا بيا نعاون ثاني المشتري تاعي، jamais نخليه حاصل. وهنا على قضية الخدام، راني قلت لك باب الواد عائله، يعرفوا بعضهم، يعني ما يدخل تعرفوا بلا. سبحان الله الله. اش راه بك؟ ان شاء الله نترافدوا بيناتنا. ان شاء الله، السلعة كاينه. كاين كل خير، كاش حاجة ما كاينش. كاع تسمى كون يفتح الغاشي تقدر تشوف 3 روح journées. تدخل l'arrière boutique وتجي تروح. نروحوا نشوفوها. معليش، خلي الجماعة يوقفوا. Voilà، بارك الله فيك. انا ماذا بينا الناس اللي محتاجتهم on réquisitionne selon les besoins تاعنا. السلام عليكم. السلام مبارك. يعطيك الخير. دعونا هذا الناس، دعونا ان شاء الله ما هذول يوقفوا، ما حبيت الريحة ولا على بالك ما كانش مشكل. اللي هو كيدي هذا الخبز وراح نولادو في الحالة. بارك الله فيكم. بيع خويا.